جربوا لاقوا حدا بيعاملكم مثل ما انتم بتستاهلوا، مثل ما انتم بدكم حدا يعاملكم. لاقوا حدا بيعاملكم مثل call center ملك الطاووق. انا بدق على call center ملك الطاووق بكتشف حاجات عندي اياها. كل مرة بيرد علي روي، بتصير اتصال هيك، الو ملك الطاووق، ايه الي كيفك؟ معك روي. كيف في ارفع من مستوى نهارك؟ كيف في اخلي كل شيء يصير تمام؟ كيف فيك تشبع من الليلة؟ Hi روي. إلي مش أنت ساكن بالأشرفية بناية غنام طابق أول؟ أها. إلي بدك تطلب طلبية مرة الماضية اللي هي ساندويش طاووق مع بيبسي. روي ما في غيرك بيفهمني. إلي بس آخر سؤال قبل ما أسكر، بدك صرافة؟ روي أنا شلحت بنطلوني من تاني سؤال.